السلام عليكم البنات، مرحبا بكم مع فيديو جديد. اليوم جيت نشارك معكم شي بيجامات ما كاين ما احسن منهم، شي حاجة زوينة كما كتشوفوا معايا. كاين موديلات زوينين والقطن راه ال qualité شي حاجة زوينة، فيهم القطن وفيهم الخيط. بالنسبة للمحل راه كيديروا جمله، يعني السلعة ما مستفاش كلها، وعندهم هاد الملابس الداخلية حتى هما شي حاجة زوينة كما كتشوفوا معايا، والاثمنه راه جد مناسبة يا البنات. اللي بغى المحل صيفط لي يسولني، غنوريكم العنوان ديال المحل بالضبط، واللي بغات شي حاجة من الكليانات ديالي انا نجيب عليها. بالنسبة للمحل كما قلت لكم راه كيدير جملة، ما غاديش يبان لكم السلعة كلشي مزيانه، راه كلشي زعما محطوطة مستفى، راه عندهم stock كما كتشوفي السلعة stock. البيجامات راه كاينين بالسراول و طوال. شتي ما شفتوا معايا البنات، هادو بيجامات زوينين صيفيين والالوان يا سلام. هذا راه grenat ماشي موف، هو في التليفون كيبان موف، التصوير ما عطاهش قول. بيجامه كما كتشوفوا هكا كتجيب سروال طويل وواسعين، وبالنسبة لهنا فيه الصديفات والدونطيل كما قلت لكم راه ال qualité زوينة. هذا لكرا توب بارد، ايوا عندهم هكا بيجامات قصار هكا بالبيرميدا تقريبا، بشورت قصير بغيت نقول، شي حاجة زوينة، اللوينات زوينين، كاين فيهم هكا الابيض واللوينات راه كاينين جميع اللوينات، غير انا كنختصر كنصور لكم غير الالوان اللي دابا قدامي مفتوحين. هادو تا كيجيو شورت هذا ديالو بالطوني، شي حاجة زوينة ديال الصيف، ديال الدار، ديال تحت الملابس. بالنسبة لهاد البيجامه راه فيها الالوان كلهم البنات، كاين ال gris، كاين ال gris، كاين الالوان ديال هاد البيجامه البنات راه فيها البيج، كاشيري، ال rose والشيبي. كاين موديلات اللوينات كلهم بغيت نقول. وهادو تاني راه موديل اخر. كاين هاد اللوينات هادو حتى هما في البيجامه نيت بحال هادي اللي صورت لكم بالسروال ديالها، كيجي هكا مخطط، وهذا كيجي بصديفات وب هاد اللعيبات في ال col، هاد التكراش، السروال هكا طويل، السروال كما قلت لكم كيجي طويل وبالجياب من الفوق، و la taille عريضة وال taille standard، زوين شي حاجة زوينة وبارده البنات. هذا قطن الفوق ديالو، هادي في البيجامه الفوق كتجي كما قلت لكم بالصديفات والثوب قطن وبهاد التكراش هذا في ال col والثوب بارد. واللوينات راه فيها صافي، فيها ال gris وهذا اللون هذا اللي هو الزيتي، وهذا اللون هذا اللي هو كاشيري، ال rose bébé وال gris، كاين ال gris راه قلناه، كاين هذا حتى هو ال rose bébé، هذا راه كاشيري هذا لا، كاين هذا واش rose البنات ولا كاشيري، المهم هذا درجه ديال ال rose. كما قلت لكم عندهم اللي حبيتو، كاين هادو بسوتيامات كيجيو هكا بحال الطوني الصديفات وفيهم éponge، كاين هادو هكا توب حتى هما بال éponge وكاين هاد الصديفات. ولا التوب راه معروف ما عرفت سميتو، ولكن راه معروف هاد السوتيامات. بالنسبة ل deux pièces راه كاينين البنات اللوينات اللي حبيتو، وكاين هادو deux pièces بال éponge. عطا الله الخير. نكمل فيهم خمسة وصافي. كاين هادو جداد، هاد l'ensemble ات اللي كاين فيهم هاد les strass هادو في الكتاف، هادو دايرين البنات تقريبا 100 درهم. المهم الاثمنه راه كيتصاوب في الثمن بلا ما نقول لكم الاثمنه. البيجامه راه معروفة المخيره في البيجامات ديال القطن ديال الصيف دابا، بحال اللي صورت لكم راه 130 درهم، 150 درهم. 120، 130 حتى 150 درهم، 100. المهم كل حاجة وثمنها كما كنقول دائما. هادو ديال soutien deux pièces بال bikini ديالهم. هاد الثوب هذا بحال ال cuir. في الحقيقة انا ما كيعجبني هاد الثوب انا. المهم الاذواق تختلف، كاين البنات اللي كيعجبهم هاد النوع هذا ديال الثوب. وبالنسبة لهادو deux pièces تا هما chemise و peignoir، كاينه pièce وحده. المهم اللوينات راه عطا الله اللوينات البنات، ال grenat، ال rose، جميع الالوان. كاين هاد الموديل هذا حتى هو deux pièces chemise Algérie. فيها الجيم اي السلاكه الجزائرية في الفيديو. هذا بس الموسيقى. كاين هذا الموديل هذا. بالنسبة لهذا الشيء كيبقى اختياري، كاين البنات اللي كيعجبهم هذا الشيء، العيالات اللي كيعجبهم هذا الشيء. هادو كيجيو هكا 3 pièces. كاين بحال هكا حتى هما كيتباعوا هكا بحال الشبكه، يجي لبسه كما قلت لكم. كاين بعض الناس كيعجبهم هاد الديكور هذا. فيهم هاد الموديلات، حديت ولا حرج. هادو هما ديال les strass البنات اللي قلت لكم دابا ولاو هاد l'ensemble هذا، كاين اللي كيعجبهم هاد les strass، كاين بهم هكا، كاين بالعقيق هكا. انا كيعجبني ال simple. هادو دايرين 120 درهم وراه غيتصايب في الثمن. بالنسبة للمحل كاين في جناح باب شنو باب هذا. بالنسبة للفوطه البنات كاينين شي حاجة 3 pièces، شي حاجة زوينة، qualité غادي تكون يا اما تركيا ما مصر، والله ما لقيتش. المهم coton 100%، راه فوطه كما كتشوفوا واعرة، شي حاجة زوينه. موديل تركيا مكتوبة تما، خصني نتاكد. بالنسبة للرجال حتى هما راه دار لهم بيجامات زوينين. كاين هذا اللون هذا تيجي السروال simple وفوق حتى هو simple في ال grenat هكا، وفيها l'orange. هذا حتى يجي السروال في هذا اللون والبيجامه في الفوق فيها l'orange، الصديفات والباندا في الجيب. شي حاجة زوينة، راه غير ما تفتحتش البنات، بيجامه واعرة، ال qualité ديالها الثوب زوين وال bleu marine هذا. بالنسبة للرجال حتى هما راه دايرين لهم هاد البيجامه. كاين هاد الموديل حتى هو راه ديال الرجال، هادو كيختلف القطن ديالو وفيه السروال مزوق، فيهم ال gris وال grenat. السروال كيجي بحال هكا في الزواقه ديالو. كاين ضغط غير كمية تركيا. بالنسبة للوان راه كاين هاد اللون حتى هو وال gris وال grenat، اللوينات واعرين البنات. وهذا راه سلعه زوينة قطن الشركة، شي حاجة زوينة البنات. والفوطات راه فيهم هاد اللوينات حتى هما. الفوط هادو كلهم كاينين فيهم هاد اللون هذا موف بارد وال gris، وهاد اللون هذا حتى هو gris غامق. بالنسبة للبلاصه راه باب 8، كتجيو من باب 8، هذا جناح واحد. رقم المحل والله ما عقلت على رقم المحل، واخا باقا في المحل.